فاول، هذا فاول يا حكم، فاول. يروح من لك، دي حول له، دي حول له، دي وخري يا معوده. الله يعافيكم حبيبي. شلون سويت دولمه تخبل خرافية؟ شفتها هسه، اشوف شلون، شوف اللعبة شفتها، شو تنزلين هلا وسنابات بعد دولمه كلها شافت الدولمه. يا حبيبي ساعتين اشتغل بيها حتى ظهري انكسر، غير ارد افيك واضوج هاي حنونه مرت اخوك. انت ويلي من كان انت اشتريت جنطه هلا وسنابات، شوفوا جنطتي. منو ديدق؟ منو؟ ليش خاله silent؟ ابو دعاء يابا، ابو دعاء. وما تجاوبه؟ شو جاوبه؟ يلغي هذا، بس يلغي. اكيد شاف الدولمه مالتك وجا عزم روحه. عزم روحه. وهسه منو ديدق؟ ماكو احد. لا ديدق، شوف منو. ما ديدق. يا ها اي ها اخوي هذا، اخوي باعي، هذا باعي، ها شوف احسان باعي، ها شوفه باع مو احسان؟ شفتي احسان؟ اقول لك بس لا شافوا الدولمه يريدون يجون. من وراك، من وراك. باوع، تش تقول له؟ قول له طالعين. يلا طالعين. اي طالعين. طالعين. انا يوم راح اقول هسه طالعين. نزينة سنابات واحنا نكذب من وراك. يلا شو اسمه؟ هلا حسوني. شلون؟ تعاركت تو مرتك؟ مو جديدة، قبل اول مرة. يعني وهسه شنو حنونه جايتنا؟ هلا بيكم، هلا بيكم، هلا بيكم، هلا بيهم، هلا بيهم، انت هم جاي؟ هلا بيكم، هلا بيكم، هلا بيكم. ايش عندهم جايين بهالظهريه؟ متعاركين صايرين ثريده وجايين علينا. والاكل شلون؟ من وراك. من وراك، من وراك، وانا شو مسويه؟ هي دالمه. جاش الفائز الاول، ارتاحتي؟ ما اريده، ما اريده، ما اريده. من هو؟ اخوك. ايش بيه؟ ما اريده. ما تريده؟ وين دالمه؟ دالمه المطبخ. ورا سلاباتك. قاعد الدالمه. ورا سلاباتك، تمشي امشي. جاك الفائز الثاني. ها اخت مرتك ما اريده، ما اريده. ليش بيها؟ وين الدلمه؟ شو جاي حافي؟ تيت النعال، شايف انت تطلع النعال ما ادري وين يطير. يا اخي انت رجال عيب تبكي، كل مشكلة والها حل، فهمني شنو المشكلة؟ اخت مرتك مصلي بعد مرة. هسه غير يفهمني لوين شكو صار. صار كلام ساهل نسوي لي هيجي، هسه انا بيا حال. فهمني شنو المشكلة؟ كل ما هنالك زميلتي دزت لي post جمعه مباركة يوم اثنين، قالت لي اكيد عندك شيء سبت. يعني اعتبرته لغز. لغز. زين شنو المشكلة؟ ودا يعني شكو بيها؟ شنو؟ تقول لي خايني خايني، ما تصير لي مرة. انت غشيم. شلون غشيم؟ مع احتراماتي لك اكو شيء اسمه بالتليفون اسمه password. ما اعرف password، سويت رمز القفل، سويت حرف Z. إيه؟ تيهته، Z إيه؟ بالعربي، Z بالانجليزي، 5 مرات كررت طلع لي بنه okay، عطل الجهاز. احترق. احترق. اقول لك وين الدولمه؟ انت ايش بدك احنا مسوين دولمه؟ يابا مطلعها على قناة دجله الا اقول لك. ما هذا اقول لك انت اكبر غشيم. انت شلون مدبرها؟ هسه شوف انا اكيد password مو؟ لا password شنو؟ لا شنو؟ لك شوف لا بصمة. عزز الثقة ولا بصمة. لك شلون عايش؟ ما هو شوف هسه مثلا هسه منو هذا؟ هذا من دق عليه؟ منو؟ ابو دعاء. ابو دعاء. هو مو ابو دعاء. لا شنو؟ صاحبتي. شو اسمها؟ دعاء. عندك دعاء؟ نص صوتك. حلو، زين وبعد؟ عندي مثلا عندي عهود. عهود؟ سجله ابو عهود. حلو. عندي راميه. راميه؟ شو تعرفت عليها؟ من زمان. سميتها رامي. حلو. ميتيه. ميتيه، خليتها بنص التليفونات لتخابرها. اي ليش طلع لي؟ ايش طلع لك؟ عندي رامي ابو السكله. ورامي الحداد. ويلي. ورامي ابو المولده. حلو. إيه؟ الله يساعدك. ايه شو اخبار رامي؟ يا رامي ابو السكله. قلت له اسمع رامي، عيب عليك تخشني بالاسمنت وهسه انا جايك. وين؟ شلون محضرت لك خبطه؟ بس انتظرني. مع الاسف عليكم، ايش كبرات الواحد تعاركون بهالعمر؟ حبيبي انا اسفه ظلمتك. شفتي تسرعين بقراراتك. بعد ما اسوي مشاكل. يلا سامحتك هالمرة. الحمد لله. من يدق؟ ها؟ من يخابرك؟ رامي الحداد. جابه. ما تصدقين؟